متابعك على السناب يا حباب يومي. والله حلوة، نساعدها. ماكو واحد زاحف لاحوق يجي يفتح لي اياها. وين راح ال switch؟ يعني انا يوميا مضيعة switch. مرحبا، شو مضيع الحلو؟ switch. مع اليمن. ضيعت switch السيارة. سهلة، خليها علي، اعتبريني فارس احلامي، تحبيني من طرف واحد، اعتبريني تعليق بالفيس مالتك. هسه اجيب ال switch. يا switch اجيب السيارة. طبعا تدرين شنو هو؟ احنا الزواحف سووا اي شيء في سبيل نرضي الفريسه. فدوى عينكم والله، انتم الزواحف لو ما موجودين كان طاح حظ البنات. الله يسلمك عيوني، بس شو نسوي احنا شريحة مظلومة والله. عاشت ايدك، بس ممكن طلب؟ تفضلي. ممكن تعطيني الشريحة اللي فتحت بيها السيارة؟ شريحتي ايش هذا سيم؟ اي انطيني اياها حتى اسوي عليه نسخه ثانية. ماشي ماشي. سدش الباب. شكرا. عفوا بس هذا خرب حظي، راحت ما بدي الرقم، خرب حظي المبنشر بهذا العطل اللي جيت. يا ولد ما شفت سيارة هنا؟ انت عاد زوجتك وراحت. يا زوجتك كان ما متزوج. شنو ما متزوج؟ ما متزوج انا. انت عاد اسال هالبنيه وراحت. يا ابني اخذتها راحت. يا switch سيارتي راحت.